قال لي يا صاحبي سعيد عضلة عازم اهلي على الغداء، جاي يتغدون ومستانسين، واذا صوت مرته من المطبخ: تعال لك الصخل اخذ الرقة والفواكه. بويا كود الله صدق. امه قالت لي: يمه عليك هاي علي من سعيد ابو شمطه؟ قال لها: لا ما ادري. ابوه قال له: ولك علي من تقول لك صخل سعيد؟ قال له: بابا مو علي، يجوز عليك. قال له: علي؟ ولك شو ما تستحي، انا بعرسها ما جيت، بخطبتها ما جيت، عندلها في بشمس. عمو علي ما تحكين انت؟ قالت له: على ابنك هذا الصخل، اكو غيره؟ قام سعيد بعد هو عنده قاعمه الحديد وعضلاته مفتوله وطبينه وحبنتي تعال لي وحواجبه واقفة وشواربه منتوفه نتف هنا. قام قال يوم عجين عجن، طب للمطبخ، قبت الربده بيناتهم بالجدوره. هسه بعد طبيعي يعوفون لك تنوعون على باب المطبخ. والله شوية ويجي لك سعيد تعال لي تمرجح تمرجح. قالت لامه: عافية ابني عافية، زلمة الزين فرش شخصيتك وطبنها طبنه زينة وعجنها عجن. قال لها: ضوجتني، تقول لي اليوم عليك المواعين واليوم هو سراها، البارحة انا غسلت المواعين، غير يوم هي على واحد دهر صابك. باوع علي ابوه قال له: ابوي شنو هذا التمثيل بوجهك؟ قال له: لا شاقت وياي بالشمشه طقتها براسي. نوب طالع دم. قال له ابوه: هذا شنو جاي يجري؟ بويا دم. ابوه قال له: لا ابوي هذا شربت دالي. شنو دم وليك شنو هذا؟ نوب ركضت وراه. يقول اخوه يسولف، يقول ركضت وراه ابو شمطه ابو الغازات، بطنك 24 ساعة منفوخه ابو التيوس. ها صدق كذب؟ ولك عمي لا تسوون حاجة قدام النسوان، وحق راية العباس لا بطنك غازات، هذا لا حياة في الدين. اطلع برا عم اصعد بالسطح، ترى ذن فضيحة بيناتنا. العباس ابو فاضل خاف عبالك مرتك وستر وغطى الك، بس يصير عنده غازات وقالت لك ابو التيوس. ما يصير هيك بناتنا، المراة تحافظ على سر رجلها خطيه. يقول نوب صار هاقد هو قال هاني، قالت له هيك حتى يا هو حتى مسجلت لك تسجيل، ترى حتى يسجلن يلزم المستمسك. بعد انا قلت لكم كيف كم بعد التم تريد يلعب بيك فلك انت بكيفك، تريد تقعد وتسكت انت بكيفك خالي، ترى بيناتنا العباس تنحكي حكايتك دهر صابكم وين ما تجون تسوونها. تعالوا لله يفتح.